Audio Jungle. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هاد لا سيونس اللي غادي نشرحوا فيها شنو لي زانتيغرال ولا لي زانتيغراسيون باغ بارتي. دونك لا ميثود ديال لانتيغراسيون باغ بارتي دونك كنستعملوها بزاف وكتحط بزاف في الناسيونال. بالنسبه للناس ديال سيونس فيزيك اس في تي تي اس اي بلوتو اس تي او اس تي ام اكسيتيرا، الوغ نيسيسيرمون تيقولوا لكم هما في لينونسي اون اوتيليزون لانتيغراسيون باغ بارتي مونطري ولا كالكولي اكسيتيرا. بالنسبه لي سيونس مات تما لا ميم شوز، مي جينيرالمون تيقولوها كيلكو بار اللي ما تيقولوهاش يعني بالنسبه لي سيونس مات. مي لي سيونس فيزيك تيانونسيها في الناسيونال. شنو هي انتيغراسيون باغ بارتي؟ سهله وكتحط بزاف. انا مثلا تنقول لك فوالا كلشي كيعرف باللي لانتيغرال ولا لا ديريفي ديال من لا ديريفي ديال يو دو اكس فوا في دو اكس بريم، كلشي كيعرفها هي يو بريم فوا في ناقص زائد شكون زائد يو فوا في بريم. داكوغ؟ اذا دابا انا وياكم هنايا الا دخلنا لانتيغرال، انا وياكم دخلنا لانتيغرال، شنو غتولي هنايا؟ لانتيغرال من ا ل بي ديال يو فوا في، ردوا البال يو فوا في بريم الله يرضي عليكم ديال دي اكس مثلا ايكال لانتيغرال منين؟ من يو بريم فوا في دي اكس بلس لانتيغرال من يو فوا في بريم دي اكس بيان سور من ا ل بي من ا ل بي. هنا غادي نقول لك هذه شنو كتولي؟ هذه كتولي حيت كنعرفوا هذه الديريفي ديالها شنو كتولي؟ كنديروا لا بريميتيف صافي. دونك ملي كنبغيو نصاوبوا لانتيغرال كنديروا لا بريميتيف ديال يو فوا في لو تو بريم، دونك هي يو فوا في فوالا ايكال لانتيغرال منين؟ من ا ل بي ديال يو بريم فوا في دي اكس بيان سور لانتيغرال من ا ل بي ديال يو فوا في بريم دي اكس. اذا دابا شنو هي لا فورمول؟ انا نديرها بالزرق جلوبال. دونك شكون هي هاد لانتيغرال هادي؟ دونك لانتيغرال من ا ل بي ديال من؟ ديال يو بريم فوا في دي اكس ايكال اونتر كروشي يو فوا في منين؟ من ا ل بي ناقص صيفط ديك الجهه اخرى ناقص من ا ل بي ديال من؟ ديال يو فوا في بريم دي اكس. وهذه هي كنسميوها لانتيغراسيون باغ اش؟ انتيغراسيون باغ بارتي. انتيغراسيون باغ بارتي وكندير لها بحال هكا اي بي بي صافي. انتيغراسيون باغ بارتي. شنو هو لافونتاج ولا شنو هو لو بوت من هاد لانتيغراسيون باغ بارتي؟ مثلا كتكون انتيغرال صعيبه، ملي كندير هاد لا فورمول دانتيغراسيون باغ بارتي كندوز من انتيغرال صعيبه الانتيغرال كي دايره ساهله. واش تعطينا شي مثال باش نفهمو اكثر؟ ساهل انا نعطيها لكم. الوغ في لابليكاسيون 1 في لابليكاسيون 1 مثلا غادي نقول لك بغينا نحسبوا هاد الانتيغرال هذا اي 1 وهذا تو سامبلومون سي اكس اكسبونونسيال 2 اكس دي اكس. هنا غنمشيو مثلا من 0 حتى ل 1. لو بوت ديالنا هو نحسبوا هاد لا بريميتيف. الوغ كاين اللي غيقول لي استاذ نمشي ندير هادي ندير ليها بريم، مرحبا. الا شديتي مثلا باغ اكزومبل هادي وقلتي نردها على شكل 2 اكس بريم فاش في اكسبونونسيال 2 اكس باش نخدموا ديك لا فورمول ديال ديال يو بريم فوا اكسبونونسيال دو يو سي فو. غطيح فاش هادي راه هي 2 وانت ما عندكش 2. شنو عندك هنا؟ عندك اكس، عندك فاريابل. اذا شنو عندي فاريابل فما خداماش ليا نهائيا لانتيغرال نيشان ديريكت. ضروري خصني ندوز ماشي سوليوشن. شنو هي لا سوليوشن؟ هي لانتيغراسيون باغ بارتي. دونك هادي سا كري ان بروبليم. شتو سا كري ان بروبليم؟ دونك غتعطيك 2 وانت شنو عندك هنا؟ انت عندك هنايا اكس، دونك هاد اكس خصك تهنى منه. الوغ شنو الفكره اللي غنديرو انا وياكم؟ دونك كاين واحد لا ميثود كنسميو حنايا البيس ارك طونجونت الين بوينوم اكسبونونسيال اكسيتيرا. دونك انا ما غاديش نعطيك البيس علاش؟ لان انت اصلا عندك غير 2، عندك اكسبونونسيال وعندك الين اللي كيتحط في الناسيونال. بيان سور كاين دوطخ زيكزومبل اخرين دابا نعطيهم لكم في الطابلو غنريزومي لكم كلشي، مي تكونسونطرا ليا الله يرضي عليك على الاكسبونونسيال والالين وبشويه بشويه غنطلعوا النيفو. واخا اجوا معايا دابا انا عندي هنايا اي 1 نطيح في هذه مثلا يعني بولينوم، هذا كيتسمى بولينوم وهذا الاكسبونونسيال. ملي نطيح في هذه لا سيتوياسيون الله يرضي عليك، ملي نطيح في هذه بولينوم بصفه عامه نضربها فاش؟ نضربها فوا اكسبونونسيال. داكوغ؟ ديما لو شوا ديالنا كي غادي يكون الله يرضي عليكم، لو شوا ديالنا كي غيكون الو داك البولينوم هو اللي خالق لي المتاعب. ماركش البولينوم هو اللي خالق لي المتاعب. هذه خاصها تكون كونستانت. كون كانت 2 راه تحل المشكل. اذا البولينوم دابا انت عندك هاد لانتيغرال هي هادي، وعلى دابا حنا غنحاولوا نشبهوا هادي بهادي. وحده فيهم غنسميوها او بريم وحده فيهم غنسميوها في. وحده خصنا نسميوها او بريم وحده خصنا نسميوها في.
شكون اللي غنسميها في هي البولينوم. شكون اللي غنسميوها او بريم هي الاكسبونونسيال، حيت لافونتاج الاكسبونونسيال ما كيشونجيش الاكسبرسيون ديالو. استاذ واش ديما نبقى ندير بحال هادي؟ وي ديما، غير تشوف بولينوم مع اكسبونونسيال ديما غتحط لي البولينوم هي في والاكسبونونسيال هي او بريم. اذا غنقول هنايا غيولي عندنا بوزون. الوغ شنو نبوزيو انا وياكم؟ غنحطوا الفي دو اكس ديالنا هي شكون قلنا؟ سي لو بولينوم اكس، والاو بريم دو اكس هي شكون؟ الاو بريم دو اكس هي شكون؟ هي اكسبونونسيال ديال جوج اكس. الوغ بما انك حطيتي ليا في دو اكس، دابا لو شوا ديالك سميتيه صافي، حطيتي مثلا انت هذه هي في وحطيتي هذه هي الاو بريم. غنعطيكم واحد لا بروبريتي رابيد غنبقاو نستعملوها بزاف في الاكسبونونسيال، الله يرضي عليكم ديروها لي في راسكم بزاف. هي اكسبونونسيال ا اكس بلس بي، فيما تلاقى مع هذه اي كاب بارتيكولي اكسبونونسيال ا اكس بلس بي، لا بريميتيف ديالها عقلوا عليها هي ا اكس بلس بي على من؟ على ا. صافي. دونك مثلا اللي عندك اكسبونونسيال جوج اكس زائد 3، لا بريميتيف ديالها هي اكسبونونسيال جوج اكس زائد 3 على جوج، كنشدو داك اللاصق في اكس تنقسموا عليه. دونك هذه غير باش نخدموها رابيدمون. اذا غادي نقول لك حطينا في دو اكس هي اكس، وحطينا او بريم دو اكس هي اكسبونونسيال 2 اكس. ملي حطيتيهم خصك تقلب لهم الادوار، صافي دير اللي كانت في غتولي شكون؟ غتولي في بريم دو اكس. دونك الا كانت في دو اكس هي اكس، شكون هي الفي بريم دو اكس ديالنا؟ هي واحد. وإلا كانت او بريم دو اكس هي اكسبونونسيال 2 اكس، الا كانت او بريم دو اكس هي اكسبونونسيال 2 اكس، فشنو خصك دير انت؟ خصك تقلب لي على او دو اكس، يعني بحال خصنا نقلبوا على لا بريميتيف. اذا شنو كانت هاد او دو اكس؟ صافي دير فوزالي شيرشي لا بريميتيف ديال اكسبونونسيال 2 اكس. شكون هي لا بريميتيف؟ هي اكسبونونسيال 2 اكس على من؟ على جوج، وبلا ما نزيدو اون كونستانت. داكوغ. دونك دابا انت ليتاب انيسيال هي وحده كنسميها في، وحده كنسميها او بريم. بامكانك تسمي هذه او الاخرى في بريم، ماشي مشكل تبدل لي نوطاسيون ديال لا فونكسيون، ما عنديش مشكل. المهم وحده فيها تفهمها انت بحال هكا، وحده فيها بريم وحده خاويه، يعني وحده فيها بريم وحده ما فيهاش بريم، يعني خاويه. دونك فينالمون ملي غنبغيو نصاوبوا اي ان ديالنا، شكون هي اي ان؟ القاعده كتقول لك هي او فوا في، دوك اللي خاويين شفتهم هاي او فوا في اللي خاويين هما هادو. دونك كنديروهم اونتر كروش، يعني اكس مضروبه فاش؟ في اكسبونونسيال 2 اكس على اش؟ على جوج. منين؟ بيان سور من 0 حتى لواحد، ناقص الانتغرال من 0 لواحد. اذا انت كانوا عندك في الاول هادو سا مارش فيطا انيسيال، كانوا عندك هادو هما اللي كانوا في الاول، في التالي غيوليو عندك جدادين. شنو هما الجدادين؟ ضربوا في بعضياتهم. الجدادين اللي يخرجوا لك جداد، عندك ضرب القدام راه هما اللي كانوا عندك في الاول. الو باش نوضحوا الامور، القدام راه هما اللي كانوا في الاول. دونك انت غتخرج فاش؟ انت لاحظ ملي كتكون عندك او بريم فوا في الجهه الاخرى كتكون او فوا في بريم، يعني اللي غادي يخرجوا لك جداد. شكون هما اللي يخرجوا جداد؟ هما هادو. دونك غنديروا واحد نضربها فاش؟ في اكسبونونسيال جوج اكس على جوج دي اكس. داكوغ. دابا غادي نجي نقول لك واخا يلا عوض لي دابا بواحد، شحال هي؟ غتجيك واحد في اكسبونونسيال ديال جوج على جوج ناقص غنعوضو بزيرو، دونك سي زيرو فوا تشي زيرو ناقص ديك ان دومي خرجها كونستانت ان دومي الانتغرال من 0 لواحد ديال من اكسبونونسيال جوج اكس دي اكس. داكوغ. خرجنا ديك ان دومي حيت كونستانت. دابا هنا الانتغرال شنو كي غتولي؟ داك اللي كنديري العرقله شكون هو اكس مشى في حالو. اذا غنطبقوا لا فورمول نيشان اكسبونونسيال ا اكس بلس بي. شكون هي البريميتيف ديال اكسبونونسيال 2 اكس؟ لا بريميتيف ديالها هي اكسبونونسيال 2 اكس على من؟ على جوج. اذا غتولي عندنا هي او او كاري على جوج ناقص ان دومي اكسبونونسيال 2 اكس. سي كوا لا بريميتيف ديالها؟ سي اكسبونونسيال 2 اكس على جوج. منين؟ من 0 حتى لواحد. دونك ايكالا كومبيان؟ غنعوضو هنايا سي او او كاري على جوج موان ان دومي غتبقى، وهنا غنعوضو بواحد غتجيك هي شحال؟ هي او او كاري ها هي على جوج ناقص وغنعوضو بزيرو. شحال اكسبونونسيال زيرو؟ قلنا او اوس زيرو هي شحال؟ هي واحد، تبقى لنا واحد على جوج. اذا فينالمون غادي تجينا هي او او كاري على من؟ او او كاري على جوج ناقص غنشر يعني او او كاري على من؟ على 4 ناقص ان دومي في ناقص ان دومي هي زائد لو 1 سور 4. شحال او او كاري على جوج ناقص او او كاري على 4؟ يعني النص ناقص الربع هي شحال؟ هي الربع. دونك او كاري على من؟ على 4 زائد واحد على من؟ على 4. وهذه هي لا فالور ديال لانتغرال اي 1 وصوبناها اون اوتيليزون لانتغراسيون باغ بارتي. يعني في لابليكاسيون 1 فين ما تشوف بولينوم فوا اكسبونونسيال
توجور البولينوم كنحطوها فاش في اللي خاويه باش نديريفيوها وتمشي في حالتها، والاخرى الاكسبونسي كنحطوها في الفي بريم. غنمشيو لابليكاسيون نيميرو 2. لابليكاسيون نيميرو 2 هي انهم بلاص ما يعطيوك مثلا هنا نقولوا ناخذ مثلا من 0 ل 1، هنا غيعطيوك مثلا الوغ نبدلو هنايا نديرو من 1 حتى لين حتى ل او، نبدلو لي بور من 1 حتى ل او. غيعطيوك اكزومبل غنعطيك انايا x بلس 1 نضربها فاش فوا ln دو x دي x. دونك هما في الناسيونال كيعطيوك جوج ديال الانواع، يا اما كيعطيوك الاكسبونونسيال يا اما كيعطيوك شنو الالان، يعني اكسبونونسيال معامل مع بولينوم ولا الالان معامل مع بولينوم. الا عطاوك مثلا بحال دابا هاد لوكا اللي فيه بولينوم مع الالان، اشنو كدير؟ ها هي في لوكا جينيرال عندنا بولينوم مع من نضربها فاش نضربها في الالان. فهنا غادي نقول لك بلي كاينين جوج ديال الحالات رد لهم البال الله يرضي عليك. الوغ العكس قلبها صافي، العكس ديال الاكسبونونسيال شنو غنحطوا؟ هادي غنحطوا فيها انا وياكم الاو بريم، وهادي غنحطوا فيها الفي. علاش نقلبوها؟ حيت ما عندناش شي ريغل جينيرالمون اللي كتعطينا البريميتيف ديال الالان. باغ كونطخ كنعرفوا البريميتيف ديال 1 سور اكس هي الالان دو اكس، ولكن باش نجي نقول لك لا بريميتيف ديال الالان دو اكس شكون هي الله اعلم. صافي، اذا هنايا كنحاولوا شنو نديروا ليها؟ كنحاولوا نديريفيوها. يعني ملي غتبوزيو دابا مثلا او بريم دو اكس غنحطوها هي البولينوم شحال هي سي اكس بلس 1، والفي دو اكس غنحطوها هي شكون؟ هي الالان دو اكس. دابا غيتقلبوا الادوار، يعني اللي كانت او بريم غادي تولي او دو اكس، يعني غنديروا لها البريميتيف. الوغ شحال من دوز من او بريم لاو صافي راك كدير البريميتيف. شحال بريميتيف دو اكس؟ سي اكس كاري على من على جوج. شحال بريميتيف دو واحد؟ هي اكس. ديريفي ديال في شكون هي في بريم دو اكس؟ في بريم دو اكس ديريفي ديال الالان هي شكون؟ هي 1 سور اكس. ماتنون دابا غنحاولوا نديروا اونسومبل شنو لو برودوي، ça veut dire l'intégration par partie. شنو هي l'intégration par partie؟ عندك ديروا هادو لا اللي خاويين ما فيهمش ديريفي، يعني او فوا في. الملتيبليكاسيون ديال اللي ما فيهمش ديريفي يعني او فوا في، ماشي او بري فوا في بريم. الله يرضي عليكم ردوا البال. دونك هاي لا فورمول سي او فوا في. دونك شكون هي او فوا في؟ الوغ او فوا في ça veut dire x او كاري على جوج بلس x مضروبه فاش؟ في الالان دو x منين؟ من 1 حتى ل او ناقص الانتيغرا من 1 حتى ل او. اشنو غنديروا دابا؟ غنديروا الملتيبليكاسيون ديال اللي يخرجوا لنا جداد. شكون هما اللي يخرجوا لنا جداد؟ هما هادو، يلا ضربهم في بعضياتهم. يعني غتجيك اكس او كاري سور 2 بلس اكس مضروبه فاش؟ في 1 سور اكس دي 2 اكس. اذا دابا غنعوضوا انا وياكم بالاو. شحال غتولي عندنا هنايا؟ او او كاري على من على جوج زائد او. الالان دو او لاحظتوا هي واحد، داكشي علاش خليناها كيف ما هكا. ناقص غنعوض بواحد، شحال الالان دو واحد؟ هي زيرو، دونك غيمشي هادشي كامل. موان هنا غنقول لك نشر لي هادشي، اش غنلقاو ملي غنشرو من 1 حتى ل او؟ اكس او كاري على اكس هي شحال؟ هي اكس على جوج. اكس على اكس هي شحال؟ هي واحد دي دو اكس. اذا غنلقاو انا وياكم او او كاري على جوج زائد او ناقص شحال لا بريميتيف ديال اكس؟ الا لاحظتوا هي اكس او كاري على جوج غتلاقى مع جوج شحال غتولي؟ هي اكس او كاري على 4 ناقص شحال زائد شحال بريميتيف دو واحد؟ لا بريميتيف دو واحد هي شكون؟ هي اكس. فوالا الا لاحظتوا معايا مزيان الله يرضي عليكم غنمشيو من 1 حتى لجوج من 1 حتى لاو. الا لاحظتوا سي كو ملي كنديروا انا وياكم انتيغراسيون باغ بارتي كندوزو من انتيغرال اللي هي كانت في اي 2 اللي هي ديفيسيل لواحد الانتيغرال اللي هي فاسيل. هاي فاسيل بولينوم عاديه. بريميتيف ديال كونستانت شنو قلنا عليها؟ هي اكس. بريميتيف ديال اكس هي اكس او كاري على جوج غتلاقى مع جوج شحال غتولي؟ هي اكس او كاري على 4. دابا غنعوضوا اونسومبل اون فا تروفي كوا؟ دونك سي او كاري على جوج زائد او ناقص غنفتحوا قوس. دونك غنعوضوا ديما الاقواس الله يرضي عليكم باش ما تلفوش. غنعوضوا دونك سي او كاري على من على 4 زائد او ناقص غنعوضوا بواحد ناقص 1 على 4 ناقص 1. دونك فينالمون اون فا تروفي كوا؟ on va trouver e carré على جوج زائد e ناقص e au carré على 4 فوالا ناقص e فوالا ناقص 1 على 4 ناقص 1 هي ناقص 5 على 4 مع الناقص تولي زائد شحال 5 على 4. الا لاحظتوا مزيان من بعد نتوما سامبليفيوها غير بشويه عليكم e مع موان e غطير غتبقى لنا تو سامبلومون شحال e au carré على جوج ناقص e au carré على 4 هي e au carré على 4 زائد 5 على 4. داكوغ هنا تنقولوا حسبنا لانتيغرال اون نوتيليزون شنو
une intégration par partie. اذا بصفه عامه في كو عندكم جوج ديال لي كا جينيرالمون دونك فين ما نشوف بولينوم مع اكسبونونسيال بولينوم نحطها في اللي خاويه والاكسبونونسيال نحطها فاش في الاوبريم ولا منين تكون عندنا الالين نعكسها صافي دير شنو نحط البولينوم في الاوبريم والالين نحطها في اللي خاويه في علاش باش منين نديريفيو انا وياكم الفي نطيحوا فاش نطيحوا في 1 سور اكس. انا ما كنبغيش نخدم معكم لا تكنيك ديال البيست كنخدموها في سوبيريور حيت كاين بليزيور فونكسيون كاين ارك طونجونت الين بولينوم اكسبونسيال ارك سينوس ارك كوسينوس il y a بليزيور فونكسيون. حنا علاش غنعطيكم البيست وانتم عندكم غير جوج ديال لي فونكسيون اوزيال اللي كيتحطوا بزاف في الناسيونال وشدوهم بعدا عاد نشوفوا لي زوطخ شكون هما الاكسبونسيال والالين. دونك هادو ا غوتونير الله يرضي عليكم هاد لا تكنيك هادي ا غوتونير صافي ا غوتونير حتى هذه ا غوتونير توجور شي فين ما يكون عندكم بولينوم فوا الاكسبونونسيال ولا بولينوم فوا الالين هذه لا فورمول وحده كنحطوها في اللي خاويه وحده كنحطوها في اللي عامره تنقصد بها فيها بريم ومن بعد اون فوا حطيتيهم في بلايصهم دونك البولينوم حطيتيه هنا والاكسبونونسيال ها هي 2 اكس حطيتيها هنا اوتوماتيكمون فكر انك تقلب لي رول صافي دير اللي فيها في غديروا ليها في بريم واللي فيها او بريم غتردوها شنو غتردوها او 2 اكس يعني فوز allez faire quoi vous allez faire la primitive. Donc voilà, c'est ça la séance ou la partie اللي كانت بالضبط كنهضروا علياش على intégration par partie et comment exploiter les formules في les cas usuels اللي عندنا في البروغرام ديالنا. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان مرحبا بكم معنا et je vous rappelle toujours بلي راه كاين دي بلاي ليست ديال لي شابيتر وعاودوا من الاول لو كور ديالكم سي بون دونك حاولوا تعاودوا من لو كور باش تتبعوا معايا وبارطاجيو لانفورماسيون افيك فو كوليغ. Bien joué.